السلام عليكم. انا من نهار عقلت على راسي وحنايا كنطالبوا بالمستشفيات. من نهار عقلت على راسي، من نهار خلقت، من نهار انا صغير، من نهار مشيت للتحضيري، وانا كنعقل على الشعب وعلى الناس وعلى كل شيء باغي المستشفيات، كيطالب بالمستشفيات. سبحان الله، اكثر من 30 سنة داروا احسن الملاعب في افريقيا، ونقدر نقول لكم في العالم. داروا احسن الفنادق، احسن الكازينوهات، احسن الكباريهات، احسن ديسكوتيكات. بعدا احسن ديسكوتيكات عندنا في العالم راهم هما اللي كاينين في المغرب، اللي كاين في مراكش وطنجه. احسن مطاعم، المهم ما خليتو ما درتو، كلشي ديتو من احسن لاحسن، ولكن ما درتو ليناش احسن المستشفيات واضخم المستشفيات وافخم المستشفيات، ما درتوهمش لينا. نهار عقلت انايا، نهار عقلت، اللي دخل السبيطار كيخرج ميت. عمرنا ما دخلنا شي واحد للسبيطار وخرج حي. دائما اللي كيدخل السبيطار كيخرج ميت، علاش؟ الله اعلم. ودائما ملي كتمشي للطبيب كتلقاه غايب، فينا هو؟ الله اعلم. تسنى اليوم ما كاينش، غدا ما كاينش، الشهر الجاي ما كاينش، وانت فيك السرطان وفيك الكبده وفيك المخ والمخيخ وما نعرف شنو، كيقول لك عندك rendez-vous من دابا 6 شهور 7 شهور. ايوا راه rendez-vous من 6 شهور 7 شهور، السيد راه فيه السرطان، يكون مات، يكون السرطان انتشر في الجسم كامل. يعني حنا الى متى يبقى الهدف ديالنا هو المستشفيات؟ تخيل الناس في اوروبا ولا في بعض البلدان المتقدمة شوية، الحلم ديالهم انهم يطلعوا للقمر. المغربي والمغربيه الحلم ديالها هو مستشفى كبير. تخيلوا الحلم ديال الشعب المغربي هو المستشفيات. ما بقاو عندنا احلام، كلشي عندنا. بغينا ناكلوا شي باكله زوينة كاينه في المغرب، بغينا نديروا ال shopping احسن ماركات كاينين، براندات كاين في المغرب، بغينا نسهروا ونحيحوا كاين فين غنحيحوا ونسهروا في المغرب، بغينا نلعبوا الكره احسن ملاعب وملاعب الاحياء وال gazon وشي ماشي بال gazon. المهم اللي بغيتوها كاين، ولكن الحلم ديالنا هو تكون عندنا مستشفيات. المستشفيات ما كاينينش. دابا حتى تشوفوا في اكادير ناضوا الناس كيديروا مظاهره، شي كيتضرب شي كيتدفع شي. علاش؟ حيت طالبين بالمستشفى كما طالبوا في الحسيمه وضربوا ب 20 عام ديال الحبس. ضربوا بالمستشفيات، مستشفى كبير في الحسيمه يوفر لهم الخدمات ديالهم، صيفطوهم الحبس 20 عام. كاينين في مدن اخرين اللي طالبوا بالمستشفيات هما صيفطوهم ب3 سنين، 5 سنين، 4 سنين. ما عرفتش علاش ملي كطالب حقك اللي هو الدولة خصها توفروا لك تدخل الحبس. ولا زوينة هي خصك منين تبغي تداوي انت على السرطان او انت تداوي على مرض الكبده او خصك ضروري تناشد الملك ديالنا. علاه حنا كل مرة خصنا نناشدوا الملك؟ الى متى حنا نبقاو ديما كناشدوا الملك؟ الملك عنده المهام ديالو، الرئيس عنده المهمة ديالو، الوزير عنده المهمة ديالو، البرلمانيين عندهم المهام ديالهم. يعني انا كمواطن شعب باش نوصل نطالب بسيدنا ونناشد سيدنا حتى كنكون دزت على هاد الناس كاملين وما وفروش لي داكشي اللي بغيت. حنا حتى رئيس الجماعة ما فتناش. رئيس الجماعة والمقدم كتمشي عنده كيدور فيك. رئيس الجماعة كتمشي عنده باش تطالب وتقول ليه انا مريض واش شنو، كيسد عليك الباب. فما بالك كنوصلوا للبرلمان ويوصلوا الرئيس والوزير، فما بالك؟ ف donc كيبقى الحال عندنا هو نخرجوا مظاهرات ونطالبوا الملك. فملي كنطالبوا الملك bien sûr كيتدخل، الحمد لله عمرو ما ردنا. الناس داو من فرنسا الدواء والناس هادي دا البنت الصغيره، الله يكثر خيره، عمرو ما سمح فينا، عمرو ما تخلى علينا. ولكن حنا واش ديما نبقاو نطالبوا الملك؟ واش حنا خلقنا باش نبقاو نطالبوا الملك؟ ديما حنا نطالبوا الملك دير لينا ودير لينا ودير لينا. راه كاينين الناس خصهم يديروا المهام ديالهم. الملك صافي المهام ديالو راه فرقهم على الناس. راه الملك ملي جا دار البرلمان ودار رئيس الوزراء ودار هادي ولا ما عرفت شنو دار دوك الشيء كاملين، اذا لو عطاهم المهام ديالهم. ولكن الى متى الشعب غيبقى يطالب بالمستشفى؟ الى متى الدولة غتوفر لنا المستشفيات؟ الى متى دوك البرلمانيين ودوك اللي في الجماعة يوصلوا الرسائل والمطالب ديالكم للسلطات العليا باش يوفروا لنا المستشفيات؟ وزيدون علاش اخوتي ما تبنوش لنا المستشفيات؟ علاش باش فايتاكم تركيا؟ هنا في تركيا كدير غير كتختار واش في اخباركم مستشفيات مرضى السرطان ولا اي مرض هنا في تركيا كتوحل كتعيا باغي غير فين غتمشي كتلقى. اقسم بالله الا انا اللي كنعرف اكثر من 100 مستشفى ديال هاد الامراض. يعني كتوحلش من سميه غتختار من كثرة الاسماء اللي كاينين كتوحل. وفي المغرب وحده ما كايناش. واش انت في اكادير ولا في الحسيمه ولا في العيون ولا في الداخلة ولا في يا اخو خصك تمشي حتى للرباط باش تداوى على مرض السرطان، وخصك تنعس في الزنقة وتتكرفس ولا تكري. راه بزاف، سمحوا لي، خصكم توفروا لنا المستشفيات. والمطالب ديالنا الاولى والاخيرة هي المستشفيات. والدولة الا كانت فاشلة في التعليم وفي الصحة ماشي دوله. خص يكون التعليم قوي والصحة قويه. حنا خصنا التعليم والصحه، اما فين غنلعبوا الكره ولا فين غادي نسهروا داك الشيء الله الخير. فين نسهروا؟ نجيو اجو غير تركيا وسهروا. بعدا تركيا كاملة مكموله، سيروا المغربيه، سيروا بزاف ديال الدول العرب تسهروا تبرا مع راسك.